السلام عليكم ورحمة الله في حلقة جديدة من السلسلة ديال المطبخ اللي كنصلح. كما كتشوفوا دابا غندير لكم دورة خفيفة. هنايا اللي كنت كنشير ليه بغيت ندير واحد. دابا بالنسبة للنجار هاد العبار قلت ليه يدير لي هنا واحد البليصة فين حط القراعي وبقاو كتدخل وكتخرج المهم من بعد غنوريها لكم كتجي غزالة. كتخرج هكا بحال المجوره ولكن هي واقفه ما غاديش تفهموني حتى ان شاء الله توجد ونصوبها لكم. المهم هاد البلايص اللي كيبان لكم فيهم باقي جليج القديم غادي يغطيه بواحد واحد الغبره ما الغبره تاع انا واحد المسحوق ماشي سيما ماشي ما عجبكش لاندوي يمكن جوك لاندوي ولا ما نعرف. المهم وما غاديش يبان غادي تبان هي واحد لابارتي صغيره اللي اصلا قال لي مول اللي غيصاوب لي لا كويزين قال لي غادي تغطى بالبلاكارات ما غاديش يبان يعني بلا ما نحيدوه بلا ما كثرة المصاريف الزايده بلا الخاويه اللي ما صالحه لوالو. كما كتشوفوا البلومبي جا وخشى ليا دوك سميتهم في الحيط حيت كانوا خارجين. والتريسيان تا هو جا قالت لي سميتهم بريزات حيت ما كانوش عندي في الكوزينه بزاف وكما كتعرفوا الكوزينه ها مونينيكس ها البانيني ها الفران بعض المرات كنبغيو. كنت كنتسنى حاجه حتى كتسالي عاد كندير الاخرى. دابا مبقاش عندي ديك العقده درت الحمد لله العرارم اللي عنده شي حاجه ما يطحن غير يجي مرحبا به. المهم كما كتشوفوا تقدينا لي داكشي اللي خاصو دابا وغادي ندير معكم مشيت شريت الفايونس وغندير معكم دابا جوله خفيفه في المحل اللي كيبيع جليج. وها نتوما معايا البنات نتوما دابا غطى جميع الحوائط الحيوط غطاهم بالسيمه. هنايا كيما فين ما كان شي تقباره دار لها السيمه صافي بقات دابا غير ركب هي القبص انا جليج اللي غادي يبان الجليج اللي شريناه هو اللي غادي يبان فقط شريت غير واحد السطر واحد لابارتي اللي هي قليله. المهم انتم معايا في جوله خفيفه وظريفه واخا هادشي كيحير. ولكن ما بغيتش ندير شي لون غامق حيت كان عندي غامق بغيت ندير اللون فاتح اللي ما يطلعش ليا في الراس.
تعرفوا اللون فاتح حتى كيعطي واحد الاضاءه واحد الوسوعيه للمكان الضيق. كما كتشوفوا العمارات حنا عندنا غير صغار. اللون الفاتح كيعطي الوسوعيه اللي كبيره. وتا الحيوط ان شاء الله شفتوا هذا الاورانج اللي كنت دايره تدلكت في الاورانج اللي طلعت ليا حتى هي في راسي. صراحه الالوان الغامقه خايبه خايبه بزاف. غنحاول ان شاء الله ندير شي لون خفيف في الصباغه. هانتوما هنا رسم ليا دوك البلايص اللي غندار فيهم ديك اللعيبه اللي فيها شي زويويقات راه كتباع البياسه وهما اللي غادي يداروا تما. ونتمنى يعجبكم الفيديو.